يا ابيض يا حلاوه ايه يا حبيبي عامل ايه؟ عسى الله ابيض. ايه يا لا ما قلت لك ما تبوسنيش قبل كده. بحبك. ايوه ايه يا لا مالك انت بقيت متدلع قوي ليه كده؟ في انا بقى اسمي المدلع هنا في الحته. المدلع؟ وفين حرس الناشف؟ ما هو الناشف بيطرق. الله. لا يا جدعان لا انتوا اتغيرتوا من ساعه ما رجعنا من الغردقه. شو ايه؟ غيرنا لازم نتغير. عارف ليه؟ ليه؟ عشان المدلعة وصلت. المدلعة وصلت براحتكم عموما دي شخصيات كنتوا. بقول لك صحيح الاعلان جاي كمان 10 ايام. طب وانت مالك ومال الاعلان؟ احنا اللي مثلنا احنا اللي نجوم انت مالك انت؟ يا ابني التمثيل ده ممكن اي حد يمثله انما انا ساعدت في الاخراج. ساعدت في الاخراج؟ اه مبروك. الله يبارك فيك. انت عبيط يالا انت ساعدت في اخراج ايه؟ انت اترميت زي الكلب بره. رميت ايه يا ابني؟ مش انا اللي كنت عمال اقول للناس تعالى هنا وقف يا بجم انت ما بتفهمش وازعق كده بصوت عالي واقول لك اعمل ديها اعمل ديها بكتيريا اعملها كده واعمل ديها اسمك ايه وبتاع. انا مش عارف يا جماعه كنت متوتر ساعتها. ايه كلام الخناقات اللي انت بتقوله ده يا ابني؟ وايه اللي قلت لي اعمل كده يا ابني؟ انا انت فاكرني دارس؟ انا موهبه شغال بموهبتي كده موهبتي على الله كده وطلعنا على الناس على طول. تشتغل بالموهبه؟ اه طبعا. والله العظيم انتوا ما فاهمين حاجه وفاكرين التمثيل ده كل حاجه وهو ولا حاجه. امال ايه اللي كل حاجه يا ابني؟ الاخراج يا ابني المخرج ده بيبقى معاه تل فلوس انما الممثلين دول بيموتوا في النقابه. ما تصدقش التحش ده. الممثل هو النجم انما المخرج ده حد عارفه ده بيجي مكان التصوير عشان يزعق ويمشي. ماشي يا حورت ماشي. بكره تعرف ان كلام انا صح وان الاخراج هو الاهم. تمام؟ هتيجوا معايا ولا لا؟ انا نجم يا ابني. النجم ما بيتحركش من اوضته لحد ما يموت. وانا والله اكون كان نفسي اجي معاك بس اعمل ايه بقى انت عارف يعني نزول يعني صور فانز اي دونت لايك ات. وانا الشمس ممكن تجرح لي بشرتي. اه تمام بس مش عايزين تعرفوا انا رايح فين. رايح فين يعني؟ رايح اقابل شمال ويمين. تروح الاستاديو؟ انت هتستظرف. رايح اقابل يمنى ويسرى يا حبيبي. يمنى ويسرى؟ انا جاي معاك. ايه ده جاي معايا ايه؟ والشمس مش هتجرح بشرتك؟ همشي في الضليله. ضليله؟ ايه ده؟ ايه الزهق ده يا جماعه؟ انا لازم اخرج. انا هاجي معاك خلاص. ايه ده؟ والفانز هتمشي في الهليله؟ الفنان لازم يبقى متواضع زي احمد فلوكس. اه إيه؟ اقسم بالله لو اللي في دماغي طلع صح هتبقى ليله غبره على دماغكم انتوا الجوز.